السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة أورس ويب. هذه القناة الرائدة التي أتاحت لنا هذه الفرصة الطيبة المباركة للتكلم حول موضوع مهم جدا في مجال الصحة، وهو يتعلق بموضوع الشخير اللي نظن أنه يمس طبقة كبيرة من المجتمع نتاعنا وخاصة الشباب. كما نعرف أنه هذا الشخير هو عبارة عن صوت مزعج أثناء النوم اللي يقدر يصدر عن الإنسان لما يوصل للنوم العميق نتاعو، ممكن يزعج الزملاء اللي معاه في الغرفة ولا الأهل نتاعو. هذا الشخير بقدر ما نشوفه حنايا للبساطة نتاعو كصوت مزعج، لكن في طياته يخفي مشاكل كبيرة اللي تقدر تؤدي لنا إلى مشاكل صحية خطيرة جدا. ممكن تؤدي إلى ارتفاع الضغط الدموي، ممكن تؤدي إلى عدم انتظام ضربات القلب، ممكن تؤدي إلى مضاعفات كما قلنا خطيرة جدا. من بين الأعراض نتاعو، لأنه هذا الشخير هذا يصرى في الليل، وبالتالي الإنسان ما ينتبهش للأعراض نتاعو. الأعراض نتاعو راح تكون غير مباشرة. من بين الأعراض نتاعو وهي النعاس اليومي في الصباح. إنسان بعد ما رقد 7 سوايع 8 سوايع الصباح يحس روحه مازال راهو نعسان، مازال راهو فشلان، مازال راهو فاتيغي. بطبيعة الحال راح يكون عندنا نقص في التركيز أثناء العمل نتاعو، خاصة الناس اللي يعملوا في آلات ولا الناس اللي عندهم يخدموا في مجالات دقيقة. هذا المشكل الأول. المشكل الثاني، ممكن الإنسان يعاني من صداع في الصباح، يعاني من ارتفاع الضغط خاصة في الليل، لأنه كما نعرفوا ارتفاع الضغط الدموي يكون في الصباح، يعني في الفترة النشطة نتاع الإنسان. أما في الليل من طبيعة الحال الضغط الدموي ينخفض. عندما يتجه هذا الشخص إلى الطبيب نتاع القلب راح يلقى له بعد قياس تاع 24 ساعة الضغط الدموي ارتفاع ضغط دموي في الليل اللي ما يقدرش يلقى له تفسير، وبالتالي راجع إلى هذا الشخير. لأنه لما نشخروا هناك انقطاع التنفس، وهذا الانقطاع تاع التنفس راح ينتج عنه انخفاض نسبة الأكسجين في الدم، ارتفاع نسبة السي2، وبالتالي جميع الأعضاء نتاع الجسم نتاعنا اللي تحتاج درجة كبيرة من الأكسجين خاصة في الليل راح تتعرض إلى انخفاض معدلات العمل نتاعها، وخاصة عضلة القلب. المرحلة الثانية راح نتكلموا عليها، وهي ما هي أسباب هذا الشخير؟ ما هي العوامل المؤدية إلى هذا الشخير؟ كما نعرفوا الشخير هو صوت مزعج ينتج عن طريق مرور الهواء عبر مكان ضيق، وبالتالي أين يكمن الضيق؟ الضيق راح يكمن هنا في الحلق نتاعنا، راح يكمن في الحلق نتاعنا. الحلق نتاعنا متكون كما تعرفوا من لو فوال دو بالي اللي هو الحجاب، هذاك الحاجز اللي ما يخليش الأطعمة ولا الهواء يفوت للأنف. متكون من اللوزتين تاعنا، متكون من لاباز دو لا لونغ اللي هي الجهاز الخلفي للسان، ومن بعد تجي الحنجرة. لأنه في التشخيص نتاعنا راح نحدوا مكان الضيق، وهذا راح يكون عند الفحص عند الطبيب المختص في أمراض الأنف والأذن والحنجرة. لما الهواء يدخل إلى جسم الإنسان ما يمرش مباشرة إلى القصبات الهوائية، ولا بد يمر عبر الأنف. الأنف هذا اللي نعتبره حنايا أحسن مكيف في العالم، لأنه الدور نتاعو هو تسخين الهواء عن طريق هذه اللحيمات المعروفة، عندنا 3 في كل جانب من الأنف. تمييع الهواء باش الهواء تاعنا ما يكونش كما نقولوا حنايا سك. لما يمر الهواء لهنا راح يلقى هذا الحجاب الحاج اللي تكلمنا عليه اللي قلنا هو لو فوال دو بالي. الناس اللي عندهم لو فوال دو بالي هذا يكون زائد في الطول نتاعو راح يعمل اهتزازات، يعني دي فيبراسيون، راح تكون هي مصدر الصوت نتاع الشخير اللي يكون خافت. من بعد الناس اللي عندهم اللسان تاعهم ولا الجهه الخلفيه نتاع اللسان تكون منتفخه راح تسبب لنا مضيق هنايا في جهاز التنفس. ولا الناس اللي عندهم اللوزتين كبار، الناس اللي عندهم اللوزتين كبار، خاصة الأطفال الصغار. الأطفال الصغار 90% الشخير نتاعهم متعلق باللوزتين، هذا هو اللي يخلي طبيب الحنجرة يستأصل اللوزتين وبالتالي يختفي هذاك الشخير. أما الناس اللي كبار شوية في السن راح يكون هنا مضيق لهنا في الحلق نتاعنا راجع إلى ارتخاء هذه العضلات اللي الدور نتاعها يمد نوع من لا ريجيديتي باش الهواء يقدر يفوت. معناته أي مضيق من مجرى الهواء في الأنف بسبب اللحميات أو بسبب هذه لو فوال دو بالي اللي يكون زايد، أو الخلفية اللسان تاعنا اللي تكون متورمة، أو زيادة في حجم اللوزتين، ولا ارتخاء هذه الأغشية خاصة عند الناس كبار السن. لما الإنسان تكون عنده هذه أعراض تاع الشخير اللي ممكن يلاحظها الشخص اللي معاه ولا المرافق نتاعو، بما يخص الزوج يلاحظ على الزوجة نتاعو، ولا العكس الزوجة تاع الرجل تحس بلي زوجها
يشخر في الليل، حتلاحظ باللي هناك انقطاع تنفس اثناء النوم. بما ان هذه العمليه تصرى في الليل وبالتالي المريض ما يحسش بها، نضطر اننا نزوروا طبيب اللي حيقوم لنا بواحد الفحص كما قلنا، فحص اورال، يشوف كش ما عنده مثلا انتفاخ تاع خلفيه اللسان، كش ما عنده لو فوال دو بالي يكون طويل، كش ما عنده تورم في اللوزتين نتاعو، ويدير له فحص بالمنظار باش يتاكد باللي ما عندوش لحميات في الانف نتاعو. مباشره راح يكون تشخيص عن طريق تركيب جهاز هو صغير جدا بسيط، فيه مجسات اللي هي سيدي كابتور، راح يكابتيو له اول حاجه التنفس نتاعو، راح يكابتيو درجه اكسجين في الدم خلال النوم نتاعو، تحرك القفص الصدري والبطن، لانه هذا التحرك تاع القفص الصدري والبطن راح يبين اسكو الانسان هذا راهو في حاله تنفس او انقطاع تنفس اثناء الليل، وراح تتبين لنا بطبيعه الحال الوضعيه اللي يكون فيها هذا الانسان. هذا الجهاز نعيطوا له حنايا بوليغراف. بطبيعه الحال يتصل الانسان بالعياده، يركب الجهاز في اغلب الاحيان على 6 نتاع المساء، ويمشي بطريقه آلية، لانه الانطلاق تاع التسجيل نتاعو راح يكون على حساب الساعه اللي موالف بها الانسان يكون في النوم نتاعو، مثلا 10 ليلا او 11، وراح يكون تسجيل لمده 8 ساعات بالتقريب. لما ينتهي التسجيل يتقدم المريض يجيب الجهاز بالتسجيل نتاعو الى العياده، وراح يتم طبيعه الحال فحص دقيق لجميع مراحل النوم نتاعو، وتحدد فيها نسبة الأكسجين اللي كانت في الدم، أعلى نسبة أقل نسبة، ونهزو ديما المتوسط، ونحدوا عدد انقطاعات التنفس اللي صارت له، لأنه بعد ما يفوت عدد معين اللي هو بطبيعة الحال عند الإنسان العادي 5 انقطاعات في الساعة، فوق العدد هذا الإنسان يعتبر عنده انقطاع تنفس الليلي، ولهنا تبدأ مرحلة الخطر. ممكن يكون خفيف من 5 إلى 15 مرة في الساعة، أما لما يفوت 30 مرة في الساعة لهنا يعتبر نعيطو حنا سندروم دابني دو سوماي ولا انقطاع تنفس ليلي خطير جدا، وبالتالي الإنسان يضطر أنه يساعد روحه بجهاز تنفس ليلي اللي يحدد له هذيك الانقطاعات وما يخليش يوصل الانقطاعات. فيما يخص الآن المرحلة المهمة وهي مرحلة العلاج أو التخلص من هذه المشكلة العويصة اللي تأرق مش غير المريض، تأرق حتى المرافق نتاعو، ويعني باش نحميو المريض من بزاف أمراض اللي ممكن تصرى له بسبب نقص الأكسجين الناتج عن هذا الشخير أو انقطاع التنفس الليلي. كما قلنا بعد ما يقوم الطبيب بفحص هذاك التسجيل، وعملية تستغرق من يوم إلى يومين باش تكون عندنا النتيجة، يعني نتيجة مضبوطة، لأنه يتم فحص هذاك التسجيل كل دقيقتين، وتحديد جميع نقاط الانقطاع التنفس هي ودرجة الأكسجين نتاعها. إذا كان هذا الانقطاع تاع التنفس ولا الشخير يعني حاجة خفيفة، معناته عدد الانقطاعات بين 5 إلى 10 ممكن حتى توصل 15، هذا يعتبر خفيف. لهنا ممكن توجهوا إلى علاج بسيط، وهو نعيطوا حنا لورتيز دافونسي مونديبولار، وهو تركيب طاقم أسنان يعملوا بطبيعة الحال الصيدلي. الوظيفة نتاعو هذا الطاقم هو أنه يجبد هذا الفك السفلي إلى الأمام باش هكذا توسع هذه المجاري التنفسية وما يكونش ضيق، وبالتالي نتهناو من هذه المشكلة. العلاج الثاني اللي نستعملوه بزاف عند الأطفال اللي هو استئصال اللوزتين ولحمية الأنف، لأنه 90% حتى 95% سبب الشخير وانقطاع التنفس عند الأطفال هو لحمية الأنف وتورم اللوزتين. وبطبيعة الحال يعني لما نقوموا باستئصال هذه اللوزتين واللحميات، الطفل راح يتخلص من هذا الشخير ويكون عنده نمو طبيعي ويكون عنده أكسجين طبيعي ويرجع للحياة اليومية نتاعو طبيعية جدا جدا. هناك بعض الناس بعد بطبيعة الحال فحص أنف أذن وحنجرة لاحظوا باللي عندهم هذاك لو فوال دو بالي متورم، وعندهم هذيك الزائدة اللي نعيطوا لها لا بيراميد لالويت، نلقاوها طويله شويه. لهنا عندنا اجهزه شبه للليزر نعيطوا لها لا راديو فريكونس، راح نقوم سواء بالكي نتاعها باش يتقلص الحجم نتاعها، ولا نقوم بقص جزء منها، هكذا راح تتوسع عندنا هذه القصبات. بالنسبة للناس اللي في أغلب الأحيان يبعثهم سواء طبيب القلب الكارديولوج ولا طبيب السكري، لما يلاحظ باللي عندهم عدم انتظام السكر تاعهم خاصة في الفترة الليلية أثناء النوم، معناته كي ينوض الصباح يلقى السكر تاعو 4 غرام 4 غرامات، ولا الناس اللي عندها ارتفاع ضغط دموي، لأنه طبيب القلب يلاحظ هذا، عنده عدم انتظام ضربات القلب،
او ارتفاع الضغط الدموي او يدير مضاعفات ليليه، لهنا يشك طبيب القلب طبيعه الحال باللي كاين مشكل في درجه الاكسجين في الليل، وهذا راجع الى الشخير وانقطاع التنفس الليلي. لما يبعثونا طبيب القلب راح يكون عندنا كما قلنا هذاك التسجيل بلا بوليغرافي، وكاينه يعني كاتيجوري يعني نوع من الناس اللي يكون عندهم الاندكس هذاك مرتفع جدا ونسبه الاكسجين هابطه جدا، وفي طبيعه الحال تكون فوق 30 درجه. لما تكون فوق 30 درجة، لهنا هذيك العلاجات اللي تكلمنا عليها سابقا من انتزاع لحميات ومن كي ومن استئصال اللوزتين ما تنفعش، وبالتالي نضطر إلى علاج ناجع وهو ضروري اوبليغاتوار، ألا وهو جهاز تنفس ليلي. ولازم نوه يعني كاين فرق بين الأكسجين اللي ممكن الناس عرفوه في المرحلة السابقة مرحلة الكوفيد، وبين لا سيباب هذه ولا جهاز التنفس الليلي. هذا ماهوش جهاز أكسجين ولا يمنح الإنسان الأكسجين، هذا فيه جهاز ذكي فيه حساسات نتاع ضغط يخلي الإنسان يتنفس عادي. لما يلاحظ الكابتور نتاعو باللي هناك انقطاع التنفس، لا ماشين يعني تمشي بطريقة آلية تبعث له دفعة من الهواء، ماهوش أكسجين، دفعة من الهواء طبيعي باش الإنسان يسترد هذاك التنفس الطبيعي تاعو، وبالتالي نسبة الأكسجين تبقى ديما مرتفعة وما تضررش هذيك الأعضاء مثل القلب مثل المخ مثل الكبد. دونك الأجهزة نتاعو كلها تكون ممتازة. دونك كما قلنا بعد 30 درجة مباشرة الطبيب يشخص اون سيباب ولا جهاز تنفس عن طريق الهواء المستمر. هذا هو الجهاز، هو عبارة عن جهاز صغير جدا يقدر الإنسان يحطه بحذا طاولة النوم نتاعو، جهاز يعني ساكن جدا ما فيش ضجيج ولا يمشي بالكهرباء، ومربوط بأنبوب كما نقولوا حنايا تريسوبل، يعني تريسوبل. راح نوصلوا هذا الجهاز بالأنف نتاع الإنسان ولا بالفم نتاعو. اذا كان عنده مجاري تنفسيه انفيه يعني ممتازه ممكن نكتفيو بهذا لو ماسك نازال ولا الغطاء الانفي فقط. لما تكون عنده تضيق في الانف نتاعو نضطروا نديروا ماسك فاسيال، يعني يفوت الهواء عن طريق الفم وعن طريق الانف. هذا جهاز يوضع فقط لانه خفيف جدا، التركيب نتاعو سهل جدا، عنده رباط بسيط. هذا هو الجهاز. الانسان لما يحب يرقد يعاود يبلاصيه بدرجة يعني سهلة جدا، ويضعه على الأنف نتاعو ويقعد يتنفس طبيعي جدا طبيعي جدا. ماهوش جهاز أكسجين، هذا جهاز حساس. لما يتحسس باللي هناك انقطاع تنفس ليلي أو انخفاض درجة الأكسجين مباشرة الجهاز ينطلق في العمل نتاعو ويبعث دفعات نتاع هواء، ماهيش دفعات تاع أكسجين، هي دفعات نتاع هواء باش الإنسان يسترد التنفس نتاعو، وبالتالي نقضيو على جميع انقطاعات التنفس اللي هي المسبب الرئيسي نتاع نقص الأكسجين في الدم. طبيعة الحال الإنسان ماهوش ياخذ الجهاز ويروح هكذاك، راح تكون هناك متابعة نتاعو، لأنه كما قلت لكم هذا الجهاز ذكي، معناته يرسلنا إشارات عن طريق الانترنت، يبعثها لنا المركز نتاعنا. نحن نقوم بفحص النوم نتاعو، لانه اولا هو جهاز يعني يمنع هذاك انقطاع التنفس، وعنده دور ثاني اللي هو قياس نسبة الأكسجين وقياس نسبة انقطاعات. معناته راح يكون عندنا تقرير مفصل على حالته اليومية. ممكن الفحوصات راح تكون دورية الأسبوع الأول الأسبوع الثاني، ومن بعد شهر شهرين نوليو كل شهر. لما تفوت 3 أشهر يولي فحص دوري تاع 3 أشهر، والمريض يعني مش شرط انه يجي للعياده مباشره، يرسلنا عن طريق الانترنت لو كود نتاعنا، وحنا نديروا التقرير تاعنا نقراوه ونبعثوه بطبيعه الحال توصيات للمريض. ما تنسوش الاشتراك في القناه اوريس ويب، واذا عندكم استفسارات ماذا بكم تتواصلوا معنا عن طريق التعليقات، وبطبيعه الحال راح تكون مواضيع اخرى ان شاء الله وتكون للفائده نتاع المجتمع. واذا عندكم مقترحات في مواضيع اخرى نطرقوا لها ماذا بكم تحطوها لنا في التعليقات ولا لي كومونتير. شكرا جزيلا.